وين كنت البشرية؟ علاه كاش ما راح ليا؟ يا شميت ريحة السردين مقلي، تبعت الريحة من جاية لقيتها عند بيت بلال. غاضتني عمري كيفاش راه الحوت وانا ما شفتوش. يا بركيك من الطبيعة الخاسرة هذه. عندك الحق والله ما كنتش هكذا، بصح نعاهدك الخميسي كنت تزيد تعقب عليا نملة وما نشوفهاش وما نعرفش وين راهي رايحة، ما نسماش البشرية ولتحدى القرعاجة. هكا وعرضكم بلال للعرسة. الزغبة هذاك ثاني تزوج. ما تقوليش بلال اللي كان يقرا معانا في السنة الرابعة تزوج. يا وش بيك الخميسي، بلال الزوج عنده وقت وعرضكم درك العرس وليدو. بلال اللي كان يقرا معانا السنة الرابعة تزوج وجاب طفل وكبر وراه يزوجو. Oui الوقت يجري يا الخميسي. كيف هذا الناس يكبروا ثم ثم ولا احنا اللي قعدنا كيما رانا؟ ولا والله ما فهمت انا. اي احنا اللي شخنا الخميسية، اي انتاجنا راهم ماتوا. اي نظل نقول لك هيا نزوجو هيا نزوجو، تتقول لي اي مازلنا صغار.